طبعا المكنه اللي زي ما انتم شايفينها كده قدام حضراتكم يا جماعه، المكنه دي كان فيها تقطيعه بسبب ميه في قلب الديزل زي ما انتم شفتم في الفيديو اللي فات في الفلتر، والمصفى برضو كانت مكتومه. عملنا الشغل اللي كان مطلوب فيها والحمد لله المكنه بقى اداها كويس. دوس يا حاج دوس. طبعا ولا اي شعر دخنه ولا اي كلام، والسحب هنشوفه مع بعض برضو ان شاء الله. لا العربية